ايوا جيت نقول لكم شكون قتل عامر اللي في مسلسل اجي نقول لك. المهم مسلسل سميتو بحال هكا، اجي نقول لك، ما عرفت كيف كنتي كي وليتي، ما نعرف سميتو. المهم هذاك اللي مات سميتو عامر، هذاك اللي كان واخد هذيك بنت الخيرية زعما وكذا وكذا. المهم عرفتي شكون قتلو؟ هذيك صاحبتهم، هذيك المسهسه، هذيك اللي دايرة فيها زعما راها طيبة وداك الشيء، وهي راه من تحت ما هي من تحت تبن. ايوا هذيك صاحبتهم المغنية هي اللي قتلاتو. قولوا لي علاش؟ ما عرفت، ما نعرف، حيتاش دابا المخرج دابا كاع دوك اللي شاكين فيهم بغينا نشكو في هوا ولدو، هوا ولد ختو، ولكن راه ما حتى واحد من هادوك. هذيك المسهسه هذيك بحال داك النوع كيكون غدار. ايوا هذيك هي اللي قتلاتو. علاش قتلاتو؟ الله اعلم. المهم المخرج غيلقى شي سبب. دابا المشكلة بلا ما تبقاو تصدعوا راسكم، دابا واخا تبقاو تفرجوا فيه القاتل امتى غيبان، راه تا الحلقة الاخرى. دابا انا ما كنتفرجش، المهم تفرجت في الحلقة الاولى، دابا حتى الحلقة الاخرى باش نعرف، حيت كاين الحلقة الاولى، الحلقة الثانيه، الثالثه، الرابعه، كلشي بحال بحال، ولكن الحلقة الاخرى غيقولوا لنا الحقيقة. دابا تخيلوا حتى 30، دابا راه التخربيق، دابا جبد عليا من هنا، اجي من هنا، بان عليا من هنا، ما ليه معنى. تفرجوا في الحلقة الاولى باش تعرفوا القصه، الحلقة الاخرى غتعرفوا التتمه، نفس الشيء. المهم اللي قتلتها شكون هي؟ هي المغنية، عقلوا، هذه اللي قتلت عامر هي المغنية، ديك صاحبتهم اللي معاهم. ايوا هادشي اللي كاين. قلت دابا حيت انا كنت كنشوف في الانستغرام وكنشوف الناس كيهضروا على شكون قتل، قتل شكون قتل، بلا ما تبقاو ديروا قولوا شكون، قولوا. قالت الا هي صدقت وصلوني 100,000 like.